السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خليكي ناصحة وهاتيه، مال السوق وب3 جنيه. في البرطمانات هتخلليه وفي الصواني وهترصيه. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة بإذن الله فيديو جميل جدا، أتمنى ان هو يعجبكم. هنعمل مع بعض اللفت. اللفت دلوقتي مال السوق، هنعمل احلى واجمل مخلل اللفت بطريقة سهلة جدا جدا، وهقولك ازاي يقرمش معاكي ويقعد معاكي كده مدة طويلة بنفس القرمشة الجميلة. يلا كده نشوف هنعمل ايه. معايا هنا كمية من اللفت. مسكته الاول، غسلته كده من الطينة اللي بتبقى فيه، غسلته غسلة حلوة. تمام كده، وبدأت ان انا اقطع الورق بتاعه، وبرده غسلته غسلة كويسة عشان هنحتاجه دلوقتي. وهنبدأ دلوقتي بقى بيبقى فيه شعيرات كده صغيرة في الراس بتاعة اللفت. هنبدأ ان احنا نشيلها كده، قشريها كده بالراحة. حاولي قد ما تقدري ان انتي ما تشيليش من الجزء اللي هو الموف ده. انا ببص كده في كل واحدة اللي فيها الشعيرات دي بيبقى فيها جزء كده خشن، هنبدأ ان احنا نشيله. حاولي لما تيجي تجيبي اللفت ما تجيبيش اللي هي الكبيرة، ما تستكبريش، بتبقى شايخة من جوه وتلاقيها زي الاسفنج كده من جوه. تمام، فحاولي تجيبي اللي هي بتبقى صغيرة وتبقى تقيلة، سواء صغيرة او وسط، يعني حتى لو جبتيه وسط كده. حاولي تستثقلي تجيبي الواحدة اللي هي بتبقى تقيلة، ما بتبقاش شيخة من جوه. تمام، خلاص كده هنبدأ بقى هنقطعه بالسكينة. لو عندك القطاعة المشرشرة دي بتاعة المخللات، قطعي بيها تمام، بتدي شكل حلو كده. انا موجودة عندي، فهنبدأ ان انا اقطع بيها كده. خلاص قطعت الكمية بتاعتي كلها. هنعمل ايه بقى؟ اول حاجة معايا معلقتين كده من الملح، ونبدأ نحطهم على اللفت ونقلبهم فيه كويس، هنسيبه قد ايه؟ 4 ساعات 5 ساعات. تمام، انا هنا كنت سبته لتاني يوم، يعني انا كنت عاملاه بالليل كده، كنت عاملاه بالليل وسبته لتاني يوم. انا دلوقتي كده الصبح. بصوا بقى تسحب بعد كده، بعد المدة اللي سيبناها، تلاقي كده اللفت شادد الحتة كده، شادة معاكي كده. ده اول سر من اسرار القرمشة بتاعته، ان هو يقرمش معاكي. اه بصوا دي، انا كنت لقيتها قلت هوريها لكم. شايفين؟ مش كبيره قوي اهي. بس لقيتها برضو شيخه من جوه، تحس ان هي اسفنجيه كده من جوه زي الاسفنج كده. دي استبعديها تماما. تمام كده. خلاص طبعا بتلاقي اللفت نزل ميه كده فيه، الميه دي استغنى عنها تماما، هي دي اللي بتدي ريحه وحشه لللفت. دايما تلاقي اللفت بيبقى الميه بتاعته ريحتها مش كويسه، بسبب انها بنخلله على طول. اللي هي بتخلل، اي واحده تلاقيها بتخلي اللفت على طول، هو ده اللي بيدي ريحه مش حلوه ليه. عشان كده بنقولك اعملي خطوه النقع دي. ده بيطر معاكي برضو اللفت، بيخليه ينزل الميه بتاعته، الميه اللي هي مش حلوه. بيخليه يقرش معانا. تمام كده. طيب، بنفضيه من الميه دي ونبدا نشطفه شطفه حلوه. خلاص كده، نبدا بقى نعمل المحلول بتاعنا. المحلول بتاعنا مفيش اسهل من كده. معايا لترين من المية. تمام، الاتنين المية حطيت عليهم 6 معالق من الملح، من المعلقة اللي احنا بناكل بيها دي. 6 معالق من الملح، عليهم معلقة من السكر. معلقة السكر مع الملح هي اللي بتدي القرشة الجميلة بتاعة مخلل اللفت. ومعايا ربع كوباية من الخل او معلقتين من الخل، انا حطيت معلقتين من الخل، المخلل بتاعي ده مركز، فهنستكفي بالمعلقتين. تمام كده. معايا هنا بقى بنجرايه، هنبدأ نحط قطعت منها كده حتت صغيرة وهنحطها مع المخلل بتاعي. انا بحب اوي احط البنجر مع اللفت. لو مش حابة براحتك خالص ما تحطوش. لو المخلل لو اللفت بتاعك بنفسجي كده، لونه بنفسجي جامد، ممكن تستغني عن البنجر، واللون بتاعه ده بعد كام يوم بيبدأ ان هو يبقى وردي لوحده. لو بتحبي زي البنجر حطي الكمية اللي انت عايزاها، على حسب ما انت عايزة لونه هيبقى عامل ازاي. انا بحب بصراحة لونه يبقى احمر، مش احمر قوي، بس بحب ان هو يبقى فيه لون يعني. والبنجر صحي وجميل. تمام، المهم خلاص كده خلصنا. هنبدأ بقى نعبي البرطمان بتاعنا
ونحط كده ما بين كل حبة بحط حتة من البنجر، وحطيت المحلول بتاعي عليه، ونغطيه كويس كده، وهنسيبه بقى 3 4 ايام، ونبدأ نفتح عليه وتدوقيه. لقيتيه تمام يبقى تمام. هو كبير قوي اسبوع، وبيبقى حلو قوي، وتاكلي منه بألف هنا وشفا. طب انا عايزه، لو انت عايزه المخلل بتاعك يطول معاكي شويه، هتخليه زي ما هو، الواحده بوحدتها كده زي ما هي. تمام. بعد كده نبدأ بقى ندخل على المحشي بتاعنا الجميل، محشي ورق اللفت. حاجة كده بصوا، زبدة زبدة بجد، هتنسي بعديها ورق العنب ده تماما. جميل جدا. الورق طبعا احنا كنا غاسلينه، فهنبدأ حبة مية على النار كده، سخنين. حطيت فيهم معلقة من الملح، وهنبدأ نسلقه عادي خالص. بصي تعاملي معاه كأنه ورق عنب، يا دوبك ما بياخدش اي حاجة. تلاقي الورقية كده غضرت خالص. هنيجي مطلعاه، وتحت الحنفية بنديله شطفة كده تحت الحنفية كمان. وخلاص على كده. نبدأ بقى نعمل الخلطة بتاعتنا الجميلة بتاعت المحشي. بصلتين حلوين كده على النار، هنبدأ نحمرهم في حبة زيت. نديهم كده تحميرة حلوة لحد لما لونهم كده يبقى دهبي معانا وحلو. معايا هرسة الشطة اللي احنا مخزنينها، دي ما بستغناش عنها في الأكل، تدي طعم جميل جدا للأكل. خليها دايما عندك كده في التلاجة بتاعتك، ومخزناها بجد. استغلي، خليكي كده ايه الست الشاطرة كده، تخزن كده كل حاجة في وقتها، وتستغل كل حاجة في الموسم بتاعها، بتبقى رخيصة، بتبقى جميلة. إيه اللي يتخزن خزنيه. كل ده خير في بيتك وفي تلاجتك. تمام. المهم طبعا خلاص كده. بعد ما حطيت هرسة الشطة وشوحتها مع البصل، نزلت بعد كده بالطماطم، وسبتها لحد لما تسبك تمام. خلاص اتسبكت وبردت معايا. هنا كنت بقى غسلت كمية الرز بتاعتي، وقطعت الخضرة برضو، شبت كزبرة بقدونس. هنا معايا بقى بصلاية. بصوا بقى التست ده جميل قوي. بصلاية كده مقطعة صغير، ويحط عليها معلقة فلفل وحبة ملح، وابدأ انها ادعكها قوي، ادعكيها كده كويس. جميلة. وحطيها بقى على خلطة المحشي يا سيدي. بصي شمي بقى احلى ريحة. هنبدأ بقى نحط التوابل بتاعتي، مفيش اكتر من الملح والفلفل الاسود، ومعلقة حلوة كده من الكزبرة، مش اكتر من كده. هي دي خلطة المحشي بتاعتي. تمام. والتوابل اللي انا بحطها، الكمون بحطه بس مع الكرنب، بحط كده معلقة صغيرة مع محشي الكرنب. انما اي محشي مفيش اكتر من كده. تمام. خلاص كده. وحطيت الصلصة اللي احنا سبكناها على الخلطة بتاعتنا، وكنت ظبطت بقى الملح بتاعها، وخلاص تمام. انا بحشي في نفس الصينية او الحلة اللي انا بسبك فيها، بحشي فيها. هنا معايا ده اللي هي العيدان بتاعت ورق العنب، انا مخزناها في الفريزر. قلت اجيب كده منها حبة واحطهم في قعر الصينية. انا بصوا انا بتعامل مع ورق اللفت كأنه ورق عنب، مع انه والله العظيم يعني بصوا، مش عارفة اقول لكم ايه، بجد جميل جميل جدا. قطع من ورق العنب كمان. جربيه، هاتي كده اللفت وخلليه، وخدي الورق بتاعه كده. اعملي صينية محشي حلوة. بصوا يعني مليت البرطمان، واتغدينا كمان منه تحفة. بصوا بقى هنبدأ ان احنا نحشيه. بصوا بتحشيه ازاي. الورقة ناعمة وجميلة، وبصوا حشوه مفيش اسهل من كده. اهو. تبدأي تقفليه كده من الجنبين، وتلفيه كده كويس. الورقاية لو كبيرة بنقطعها من النص. بصوا مفيش اسهل ولا احسن من كده. انا ولادي كنت بقى انا قد ولادي اول مرة ياكلوه، والله زي ما بقول لكم كده. يعني انا قدمته لهم على انه ورق عنب، بقول لهم ان هو ده ورق عنب. بعد ما دقوه هم عرفوا، قالوا لي إيه، لا ده الورق بتاع المخلل. انتم طب ايه رأيكم فيه؟ قالوا لي لا ده جميل خالص زي ورق العنب، بس ايه طري، ده طري. يعني هم ذات نفسهم قالوا لي لا هو زي ورق العنب، بس ده طري يا ماما خالص. بصوا فعلا زبدة، تحسي بصوا طري جدا، جميل قوي.
اهو بصوا الورقة بقى الصغيرة نبدأ نلفها كده، بص كأنك بتلف ورق عنب بالظبط. وبرضو حشيت معاها كده كام فلفل من الفلفل اللي هو البلدي ده، بيبقى جميل اوي في الحشو. يلا كده بقى، عايزاكي تشجعي كده وتنزلي السوق وتجيبي كده حبة لفت، وابدأي خللي واحشي بجد، الورق بتاعه ده جميل قوي. احشيه كده وقولي ايه رأيك، اعملي الخلطة اللي انا قلتلك عليها دي، وقولي لي ايه رأيك في المخلل وفي المحشي. ومستنية بقى رأيكم، وعايزة اللايكات حبايبي، انتوا بجد مقصرين معايا قوي في اللايكات، عايزة كده لايكات حلوة كده منكم، وتعليقاتكم الجميلة لو الفيديو عجبكم، وانا متأكدة ان هو هيعجبكم. هنا خلاص بقى، كنت خلصت المحشي بتاعي. كنت عاملة شوربة فخدت منها حبة كده، وهنبدأ بقى نضيف عليها بحوش دايما كده معلقة او معلقتين من الخلطة اللي احنا كنا عاملينها، التسبيكة، تسبيكة البصل والطماطم، قبل ما احطها على الخضرة بشيل منها معلقتين، وابدأ اضيفهم للشوربة اللي انا هسوي بيها. بس كده المحشي بتاعنا بقى كان خلاص. سويناكي اي محشي عادي خالص بتسويه. بصوا بقى شكله ولا لمعته تحفة، ولا طعمه بقى، لا بجد والله العظيم لو ينفع ان انا ادوقكم، لو كنت عارف ان انا ادوقكم كنت دوقته لكم. زبدة زبدة بجد جميل جدا مع الفلفل بقى. بصوا ناعمة كده وجميلة. انا جوعت تاني بصراحة. بصوا جميلة جدا، والمحشي بتاعي احمر كده وجميل. والمخلل، بصوا المخلل يعني لحد ما عملت المحشي، بصوا لون المخلل بقى عامل ازاي، اللفت بتاعنا. بس كده الفيديو بتاعنا يكون خلص، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.